Hello, this is Sarah and welcome to my channel. اليوم ان شاء الله راح نفهموا ولا نحفظوا نتعلموا سي بون من اليوم ان شاء الله تولوا كي تشوفوا هذا التمرين تشوفوا دي بوين وما تولوش تستريسيو باسكو بزاف ما على بالهم كيفاش نطقوا الحرف ولا النطق تاع الاس والاي دي كيكون مع لا فان اوف ذا ووردز. هذا الدرس اللي يقراو كامل في المتوسطه وفي الليسي تاني مام تاع الباك ويطيحوا لهم بزاف هادو في الباك. تبعوا معايا بيان. نبداو بالقسم الاول تاع لا فيديو تاعنا راح يكون على الاس والديزيام يكون على الاي دي. نبداو الاس هادي وين نلقاوها؟ سوا يكون في الفيربس، في الفيرب زعما الفيرب مثلا فيكس فيرب، ندير لكم فيرب هنا فيرب يكون فيك فيكسز هنا اس. هاي هاد الاي اس مع لافان. هاد الاي اس قلت لكم اختارت يكون اس، اختارت اي اس نزيدوهم في الفيرب كي يكون بريزنت سامبل. كيف دي سوجي راني حليت فهمت واحد السوجي شرحت بيان هادي بريزنت سافون مي قلت لكم زين ندير اون لوسون حندير ان شاء الله نفهمكم بريزنت سامبل كيفاش نكونجيغيو لي فيرب، سوا نزيدو او اس سوا اي اس هادي سوا نزيدو اس، سا ديبون الفيرب بما يخلص قبل مع لافان. وعندنا ثاني يقدر يكون في الناونز، ناونز مثلا هات قبعة نزيدو اس هاتس، هاتس اللي هما قبعات في الجمع. يقدر يكون في adjectives مثلا famous etc. ça dépend. دوك اليوم نروحو بالترتيب ونقول لكم كيفاش تميزوا بيناتهم وين تعرفوا. عندنا الاس، الاس وقتاش الاول نبداو ب sound ب. هايك الكلمه ها كي نلقاو اس هادي كي نلقاو مع الاول النطق الاخر الصوت الاخر ماشي الحرف الاخر ب سوا بو زعما غير نقول بو معناتها هاد الاس هادي تنطق سو. مثلا اكزامبل نديكم اني اكزامبل ستوبس، ستوبس يتوقف ستوبس. وش ماركيتو هنا في ستوبس؟ رانا زدنا الاس، النطق الاخر اللي قبل ستوبس وشنو هو البي. صافي هذيك فاش نطقوها اس هادي ستوبس تجي هنا. نروحو للدوزيام اف ساوند فو، فو غير يخلص فو قراوها بالاس. مثلا هاد الفو هادي نتوما كي تيماجينو ماشي هاد الكلمه ماشي هاد الحرف اللي قبل الاخر هو اللي يكون اف، هذا ماشي شرط يكون اف، كاين بزاف يتنطقوا اف مي ماشي اف. مثلا لاف، لاف يضحك، لو لافس قولوا لافس بالاس. علاش؟ باسكو هذه صح راهي جي اش، راهي تبان لنا جي اش مي في الحقيقه راهي تنطق اف. نروحوا ليكزامبل اللي موراه، اكزامبل تاع كو بوكس ماشي بوكس، نو بوكس. ها ساوند الاخر هو كو. فهمتوني؟ سي بون بيان فيري جود. عندنا تاني نلقاو تو ساوند تو مثلا هاتس كيما قلنا هذا هاتس. كاين تاني الث، هاد الصوت هي الدويره هادي وفيها خط الفوق هادي تنطق ث ث ث. ث تاني يتنطق اس، مثلا ماوث فم ماوث ماوس. اصلا هاد الث بقاسك ما تنطقش ماوث، هذا ما كان لازم برك تشفاو على هادو. ونشفى بروف تاعنا كانت تنطقهم بواحد الطريقه بوفو كوتوثو. نشفاو على هادي بوفو كوتوثو. سي بون شفينا على الاس بوفو كوتوثو خلاص فيري ايزي ياك. نروحو دوك قبل ما نشوفو زو pronunciation نروحو از هادي هي اللي تجي فيها شويه وهذه تاني فيهم شويه، هذه اللي فيها بزاف. نبداو بهذه اللي فيها شويه باش نشفاو. عندنا هنا اس الاولى pronunciation تاع اس. اس ماشي شرط غير الاس، كيما قلت لكم في هذه الاكس اللي فهمتكم من قبل
هاد اللي يجي هنايا ماشي شرط غير الاس اللي يكون، المهم النطق. اخر حاجه نسمعوها هي س. مام اذا كان سي، مام اذا كان كس، اكس هكا شتي اكس، من بعد مع لافين اكس س، مع لافين تاع اكس نطق اخر نطق، اخر صوت نسمعوه هو س. صافي مام في الاكس هنا يدخل فيه سي، يدخل فيه الاكس، يدخلوا كامل فيه. صافي عندنا اس. مثال races سباق. عندنا buses يعني حافلات، هنا سباقات etc. نروحو لموراها. نطق الدوزيام اللي يقدر يكون هو شغل اس معوجه هكا، هادي نطقوها نلقاوها وين مكتوب الاس والاش. مثلا washes يغسل washes. عندنا تاني هادي تجي شغل تي من بعد هادي كيف هاد الحرف واش معناتها مع تي اسمها تش. وين نلقاوها السي والاش. watches اللي هو يشوف، washes هو يغسل. عندنا تاني فهمتكم في وحده اخرى تاني هادي انجلش تو هنا كيفاش نطقوها اس اتش. هذا باش نفهمكم برك النطق تاع اس اتش. هادي هي هادي الاس هادي المعوجه. و فرنش سي اتش هادي هي هادي تي اتش هادي. نروحو دوك اللي موراها تاني، هادي باش نفهمكم بركا خارجه باسكو ما عندهاش الاسم على فين. عندنا تاني واش نطق تاني دي زد، هادي اللي يجي دي من بعد شغل زد صغيره كي شغل. هادي نطقوها جيم جو. هادي تكون كي يكون مثلا جي والاو، مثلا changes ها هادي جي. الصوت اللي سمعنا الاخر وشنو جي changes يغير. ابري هادو هما تاع الايز وهادو هما تاع السو، يعني اللي بقاو كامل يجوا في الزو. واش اللي بقى الحروف كامل اللي بقاو تاني vowels نعرفوهم. vowels اللي هما اي او ا اي اللي هو اي اي او. وكاين دبليو ماشي دبليو نو واي هادي خطرات يكون يقراك، هذا خطرات يكون الفاول خطرات لا وقتاش يكون الفاول وقتاش لا. يكون الفاول كي يكون في الديبو، يعني عندما نبدا به الكلمه ولا السيلابو. باغ اكزومبل نقولوا يلو هنا راهو مع الاول تاع الكلمه. نقولوا مثلا اللوير اللي هو محامي، راه عندنا لو بعد ير، راهو ير سيلابل كي يكون مع الديبو تاعي تاع السيلابل يعتبر a consonant. مي وقتاش يكون a vowel كي يكون سورتو كي يكون مع لافين يعتبر a vowel، مثلا toy boy etc. الحاجه اللي لازم نفهموها هي كي يكون مثلا في الكلمات اللي مديت لكم مقبل toy boy ويزيدوا لهم الاس مع لافين يولوا toys boys ماشي boys ولا toys etc. نو نطقوهم زي. مي كي يكون مع الاول اوتوماتيك يتنطق ي عادي وما كاش اس مع الاول. حنا نهضروا على فاينل اس النهايه كي يكون اس فلافا. واكثر مثال يمدوه في لي زيكزاما هو plays نطقوه زي نورمال كما فهمتكم هذا وين. وش عندنا تاني الحروف اللي بقاو، واش اللي بقاو عندنا ال ان م ن ل اكسيتيرا اللي بقاو كامل يدخلوا مع الزو. مثلا مثلكم ان اكزامبل crabs تنطق crabs. وشنو هم crab؟ وما دوك سلطعوا البحر مستر سلطع. example vowels زعما boys. دوك نروحو الايدي and pronunciation of the ايدي.
الجزء الثاني تاع لا فيديو فاينل ايدي برونسيشن، يعني النطق تاع الايدي. كيفاش نطقوا الايدي تاعنا؟ سا ديبون اسكو تي، اسكو دي، اسكو ايد، اسكو تو دو ولا ايد. دوك هادي كيفاش نعرفوها؟ وقتاش اولا قبل ما نبداو ايدي وين نلقاوها في الفيربس كي يكون عندنا irregular verbs و في الباست سيمبل. باسكو كي يكون an irregular verbs هذيك لازم تحفظوا القاعده. سا ديبون كيفاش يكون، كاين يتبدلوا. مثلا go يولي went. نعاود لكم ان اكزامبل باش تفهموني. عندنا go تولي went في الباست سيمبل، مي كاين هذيك باسكو an irregular verb. irregular مي كي يكون regular نزيدو برك ايدي مع لافين. ندو verb stem. واش معناتها stem؟ يعني الverb نحولو to. معنى مثلا to practice نحو stem معناتها نحو to ونجيبو الverb وحده. هذا هو stem تاعنا. نشدو stem نزيدو له ايدي مع لافين. واش تولي practice. هذا ما كان. وقتاش نلقاو الايدي؟ في الفيرب كي يكون regular وكي يكون في الباست سيمبل. في حالة تي ولا الدي عندنا برك هاد زوج حالات. كيما قلت لكم كيف يجي اكس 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 ابري ايدي. هادي كاع راهي word كلمة. هادي اللي يجي قبلها لازم يكون اخر صوت نسمعوه منها هو سوا تي سوا دي. For example wanted ولا wanted أراد واحد كان حاب، أراد أن يذهب etc. he wanted. ولا عندنا دي needed احتاج. هادو هما الحالات فقط، يعني ما كان نزيد لكم دي زيكزامبل هكا باش تكونوا فهمتوا. كي يكون عندنا peu for example helped سيو نطقوها بلا ما تقولوا ت، سيو تنطقوها دي helped. لو كان تماكو هذيك دي تخرج فيها ت. helped. second feu for example laughed رماركيتو تخرج تي. كي يقولكم فو ماشي شرط غير الفو اللي تكون قبلها، ماشي حرف فو الصوت فو. كي نديرلكم فو هكا لازم ندير هاد لي تري معناتها الصوت فو اللي يكون قبل ايدي، ماشي الحرف اف اللي يكون قبل ايدي. صافي هنا راهي نشوفوها جي اش مي نطقوها فو لافد ضحكه. مام نلقاو مثلا كلمه واحده اخرى سنيفد ت شغل ت تنطق ت سنيفد اند لافد. هاد الزوج